سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. راني جبت لكم الطابله تاعي تاع يناير، يعني درت ولا غير حاجة simple، ما كثرتش، غير كيما راكم تشوفوا، شوية رشته وطبسي شلاضه وتربح، هذا ما كان. عفوا. يا البنات شوفوا، راح نبداكم. صلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. كالعادة راح نذكركم، نتمنى تدعموني بالاشتراك والتعليقات وال like وبارطاجيو لي الفيديو الأكبر عدد. نتمنى تدعموني يا البنات parce que راني في بداياتي، نتمنى تفيدوني ونفيدكم. وهذه هي تبعوا لي المكونات على بركة الله. شوفوا هنا les épices، كيما راكم تشوفوا les épices، عندي شوية ملح، شوية فلفل الكحل، عود قرفه، انا ما درتوش كامل، درت نص parce que قاطع بزاف. الرشته راهي باينة، اللفت، القرعة انا ماشي موالفه نديرها mais درتها زيادة على الدراري. اللفت، الزيت، مغرف تاع السمن، انا ما درتهاش mais ديروها، تبنن بزاف المرقه تاع الرشته. وشوفوا هنايا درت في والحميصه c'est normal. هنايا شوفوا في la cocotte ديالي درت زوج مغارف كبار تاع الزيت. نتوما ديروا مغرفه تاع السمن، انا ما درتهاش قلت لكم. ديروا المرسوات تاع الدجاج اللي عندكم، سوا les cuisses سوا اللي حبيتو، mais هي تجي بنينه ب les cuisses. هنا شوفوا قليتهم مليح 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 في هذيك الزيت. انا toujours نقلي الدجاج هو الاول، ما نقليش كلش à la fois، mais هكا. شوفوا هنا في ال hachoir تاعي رحيت حبه بصل كبيرة كبيرة وزوج حبيبات لفت صغار ولا حبه لفت كبيرة كيما حبيتو. شوفوا اللفت راح déjà premièrement la sauce تاعكم المرقه ديالكم تجي بيضة، deuxièmement راح تلبي لكم المرقه، ماشي حتجيكم هكاك شرورو، تجيكم ملبيه. شوفوا هنايا حمستها مع الدجاج، عاود قليتها مليح، خليت كلش يدبال. شوفوا هنايا من بعد ما تقلات واحد 5 minutes ولا هكداك، شوفوا déjà هنا كان دبال البصل والاخر. هنا درت مكعب تاع الجومبو، فلفل الكحل، الملح. هنايا كيما قلت لكم، القرفه هذه شغل قاطعه بزاف، ما حبيتش نديرها كامل. شوفوا déjà قسمت غير morceau صغير، درت غير شوية parce que déjà كنت درتها جاتني بزاف قاطعه، alors درت شوية برك. voilà هنايا نخلو نقليوها مليح، نكونوا déjà موجدين الماء سخون، نمرقو، ما نمرقوش بزاف بزاف، normal في la moyenne. voilà هنا شوفوا هنا كانت عندي الرشته toujours تليفون مازالو يهرب، شكون يحكمو. المهم هنايا شوف الرشته كانت عندي في congélateur، كنا شريناها déjà ليلة من قبل ونسيت ما جبتهاش. alors هنا شوفوا درتها في هذاك الجفنه ولا كنت نحل فيها بشوية. شوفوا هنا اللي صبتها مازالها مكونجليه، خليتها تكوتي حتى وين تديكونجلا. شوفوا هاد الرشته شحال جاتني بنينه، شحال مالفه نجيب تاع السميد، مليحة. هاد المرة mélange شغل بين السميد والفارينه، جاتني علامة، جاتني بزاف هايلة. voilà شوفوا هنا كنت نحل فيها، لازم تحلوها bien. voilà شوفوا هنا القرعة باش ما تجيناش مرة، انا درتها في ليان، ودرت فيها، درت لها الملح، درت لها quantité مليحة تاع ملح. شوفوا هنا خليتها تتلق معاها باش تلق لي هذيك المرورية كامل. نخليها le temps اللي راني ندير في الرشته راهي تتلق، après باش نشلوها. شوفوا هنا الحميصه يعني كانت عندي طيبة، نحيت شوية ديك المريقه تاع الرشته، غليتها وحدها، باش هكذا ما نقعدش نحوس عليها داخل القدرة، alors نديرها وحدها باش من بعد نشبح بها. شوفوا هنا نحيت الدجاج كان طابلي bien، هذيك القرعة اللي كنت درتها شوفوا الماء اللي خرجت لي. voilà دوك نشللها مليح. هذه اللفت شوفوا هنا شللتها مليح، نحيت لها كامل هذاك الملح. هذه هي، ونديرها في هذيك المرقه. شوفوا انا المرقه ماشي بزاف بزاف، انا ندير normal، ندير نص تاع الكوكوطه، ما نعمرهاش انا بزاف، نحبها تجيني ملبيه ماشي الزغلي والما يغلي. شوفوا هنا هذيك الرشته كنت حليتها مليح، درت لها واحد زوج مغارف تاع زيت، عاودت دخلت هذيك الزيت مليح لداخل الرشته باش نديرها. انا شوفوا toujours نطيب المرقه هي الاولى، طيبت المرقه هذيك de côté حطيتها باش نبدا نفور الرشته. انا هنا ما فورتهاش، نتوما فوروها فوق المرقه تاع الرشته، mais انا ما la cocotte ديالي، ما الكسكاس اللي عندي انايا ما يجيهاش، صغير عليها. شوفوا هنا زدتها وتحليتها مليح، نقعد غير نحل فيها ما باش ما تجينيش معجنه. شوفوا هنا درت لها الزيت، شوفوا هذه صبتها معجنه شوية، alors نحيتها ماشي اللي تتحل. شوفوا هنا المريقه تاعي كي طابت شحال شابه، شوفوا la couleur تاعها شابه، ماشي كحلة، ما تلقليش هذاك القرفه، شغل ما كحلتليش المرقه، هذيك اللفت عندها دور يعني كي نرحيوها. شوفوا هنا درت التفويره الاولى، هنا حليتها. شوفوا يا البنات نعطيكم l'astuce تاع الرشته باش ما تتاجلكش كامل. شوفوا هنا يا البنات حلوها، خلوها juste نحوها من التفويره الاولى، يعني تفرغوها، ما ديروا لها والو، ديروا لها غير الملح. شوفوا انا ندير لها غير الملح برك. شوفوا باش نفهمكم، يعني باش ما تجيكمش معجنه ما تسقيوهاش. كي نعاود اولي كيش نفهمكم يا ربي، ما تسقيوهاش الضربة الاولى، خلوها حتى تبرد كامل باش تسقيوها، ديروا لها الماء ولا المرقه. انا ما نعاود لهاش بالماء، انا نعاود لها بالمرقه. المرقه تاع الرشته تاعي هي اللي نسقي بها الرشته، يعني التفويره ال deuxième نسقيها بالرشته، plutôt بالمرقه. شوفوا انا هنا خليتها بردت فيه غردها، خليتها واحد 10 minutes هكاك، ومن بعد جبت هذيك المرقه اللي طيبتها تاع الرشته وبديت نسقي بها الرشته، فهمتوني؟ mais jamais تعاودوا لها وهي سخونة، ابدا تعاودوا لها وهي سخونة، parce que راح تتعجن لكم. شوفوا هنا درتها الضربة الاولى، سقيتها الضربة الاولى، خليتها شوية ريحت، زدت عاودت لها la deuxième fois، خليتها شربت لي مليح هذيك المريقه باش تجي déjà الرشته تجي بنينه، ماشي كيما ترشيها كيما نقولوا بالماء. شوفوا هنا كيفاش راهي، ودوك تشوفوا كيش تولي. شوفوا هنا من بعد ما نشفت لي، شوفوا كش راهي كل وحده وحدها، شوفوا راه كل خيط وحده. شوفوا هنا ما تعجنتليش كامل. هنا زدت لها قيس هكاك واحد المغرفه تاع زيت المائدة، زيت سونغو، درت لها قيس مغرف، عاود دخلته كامل داخل هذيك الرشته. هنايا عندي تفويره deuxième، وكل ما نجي نحط في الكسكاس هذا كل ما نزيد نحلها، نخليها مزربعه، ما نديرهاش كتلة وحده. Voilà شوفوا هنا عاود فرغتها هذه التفويره ال deuxième، عاود فرغتها. حليتها bien. انايا شوفوا كيما قلت لكم، انا في الدار كاين اللي ياكل السمن، كاين اللي ما يحبها، السمن الزبدة هادو كاين في الدار اللي ما ياكلهمش، انا ناكلهم. Alors قسمتها en deux، الرشته درتها شوفوا شغل côté درت له الزبدة باش تجي بنينه، و la partie الاخرى درت لها الزيت. شوفوا انا la partie ديالي درت لها الزبده، درت لها مارغرين. هذه هي، شوفوا كيفاش جات، اي تترعد، جاتني ما شاء الله، يعني ما معجنه ما والو، كما راكم تشوفوا كل خيط وحده. هذه هي البنات، وشوفوا الطبق التقديم تاعي. وما تنسونيش يا البنات كالعادة، انا شوفوا زينتها بشوية بيض، هذا ما كان، شوية قرفه شوية بيض، والحمد لله يا ربي وكتر خير ربي. وتهلاو في روحتكم البنات، وما تنسونيش كالعادة toujours نذكركم بالاشتراك والدعم والتعليقات، وتهلاو في روحتكم وسلام، و la prochaine fois ان شاء الله، bisous.